لأنه كلمة شيعي أنا أشوفها خطأ شائع. يعني أنا هي أمريكا أطلقت طلقة الرحمة لو الحكومة السياق طبعا. شوف الاحتلال ما اجى يوخر شخص اسمه صدام حسين، ولا اجى يزول عن وجه ارض العراق حزب اسمه حزب البعث. مو هاي القصة، شنو لهم علاقة بهاي السالفة؟ اجوا مستهدفيننا، مستهدفين العراق، وبالتالي املوا كل ما من شأنه ان يهشم هذه الجمجمة واللي هي موضوع الطائفية. قتلوا ابنائنا من الشمال الى الجنوب. يعني انا اسالك هسه تطلع من البصرة الى الموصل، اكو عمود كهرباء ما بي واحد من فلذات قلوبنا؟ اكيد. اذا انا الطائفية لا انظر لها بعين الاعتبار ابدا. نعم اني رجال جعفري، مسلم جعفري، لانه كلمة شيعي انا اشوفها خطا شائع. يعني انا جعفري، انتمي الى المذهب الجعفري واتنومس ويعني واعتز بمذهبي. هذا الاعتزاز.